السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ إن شاء الله بخير. اليوم لكم طريقة كيف نضخم صوت الجهاز الندروايد. مثلا أنا جهازي صوته ضعيف، جهازي. راح أشرح لكم شلون نقويه. طبعا البلاي ستور ونكتب مضخم نحطيه بحث، راح تطلع لكم عدة من البرامج. هو هذا البرنامج طبعا، هذا هو ندخل عليه، نعطي تثبيت. بعد التثبيت نفتحه. بعد الفتح ندخل هنا واجهة البرنامج. طبعا انا فتحت قبل لا اسوي الشرح. هيجي راح نطب من هناك عليه. هنا ندخل على البرنامج، نرفعهن كلهن إلا هذا. لا، هذا يسوي خانة بالجهاز، مثل ما تلاحظون. هسه راح نروح نشغل اغنية. صوت جهازي ناصي جدا مثل ما تلاحظون. هاي كل صوت جهازي. يعني فرق هواية كبير بين الصوت. صوت جهازي هذا هسه هذا صوت المضخم، وهذا صوت جهازي، يعني فرق هواية كبير. ومثل ما تلاحظون، شوفوا صوت المضخم هذا صوت رفيع جدا. وانتهت حلقتنا وياكم اليوم، وكان وياكم اخوكم علي الدهلقي علي العراق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وانتهت حلقتنا اليوم وياكم ويا هذا الشرح.